ابتهاج سياسة إبقاء الشعب في غياهب الجهل، فقد مورست هذه السياسة ضد مسلمي تركستان الشرقية طوال 50 عاما من الاحتلال على صعيد العلوم الكونية والدينية. فالمناهج والمواد المقررة في المدارس والجامعات تعكس هذه السياسة بكل وضوح، وقلة المدارس والجامعات العلمية وانعدام الأجهزة اللازمة فيها تشهد بالإهمال المتعمد للجانب التعليمي. وأما على الصعيد الديني فالأمر أشد وأدهى، فلا يسمح لشعب تركستان الشرقية بإنشاء مدارس إسلامية، بل يعتبر تعلم أمور الدين في حق الشعب التركستاني جريمة تجب بموجبها محاكمة من يلقى القبض عليه متلبسا بدراسة العلوم الدينية أو بتدريسها. ومع ذلك يوجد هناك علماء مخلصون يقومون بتدريس الطلاب علوم دينهم في بيوت مبنية تحت الأرض أو أماكن بعيدة عن أعين الطغاة المجرمين، غير آبهين للأخطار التي تؤدي بهم إلى غياهب السجون والتي قد تودي بحياتهم، علما بأنه قامت سلطات الاحتلال الصينية بتأسيس معهد إسلامي في أورمجي سنة 1986 للميلاد لتحسين صورتها أمام العالم العربي والإسلامي، وللتدليل على أن الصين تحترم حقوق الإنسان. ولكن الواقع يشهد بأن المستفيد الحقيقي من هذا المعهد ليس إلا سلطات الاحتلال التي وضعت له مناهج دراسية بحيث لا يخرج إلا علماء دين يخدمون سلطات الاحتلال باسم الإسلام. الحرية الدينية. تنص الحكومة الصينية في دساتيرها على أن حرية الاعتقاد بدين أو عدم الاعتقاد بأي دين مكفولة لأي مواطن صيني بموجب الدستور، ولكن الواقع الراهن في تركستان الشرقية يشهد بأنه لا يوجد هناك شيء اسمه حرية دينية، إذ تقوم السلطات الصينية بحظر ممارسة الشعائر الدينية وتمنع التعليم الديني وتصادر الكتب الإسلامية وتعتقل العلماء، وقد حكمت على بعضهم بالإعدام وعلى البعض الآخر بالسجن المؤبد، ولم تكن لهم جناية سوى قيامهم بتعليم الدين ونشر الوعي الديني بين الشباب. فعلى سبيل المثال قد اعتقلت سلطات الاحتلال الشيخ عبد الكريم بن عبد الولي وحكمت عليه بالسجن لمدة 12 سنة، وقد انتهت فترة سجنه منذ 6 سنوات، ولكن السلطات الصينية رفضت الإفراج عنه حتى الآن، ولا يزال في السجن منذ 18 سنة ولا يدرى مصيره. كما حكمت على الشيخ عبد الأحد مخدوم البالغ من العمر 77 عاما بسجنه لمدة 5 سنوات، وكان الشيخ قبل عدة سنوات قد قضى في السجن 20 سنة من عمره بنفس التهمة. وكذلك قامت سلطات الاحتلال في سنة 1995 للميلاد بمصادرة 200,000 نسخة من ترجمة معاني القرآن الكريم التي طبعت في مجمع الملك فهد لطباعة المصاحف، وكانت قد أرسلت هدية من خادم الحرمين الشريفين إلى الجمعية الإسلامية في تركستان، وتم إتلافها بدون أي تقدير لعلاقة الصين بالمملكة العربية السعودية. وبلغ البطش والطغيان ذروته بعد أحداث 11 من سبتمبر، فشددت الخناق على المسلمين وأعلنت عليهم حربا ضروسا باسم القضاء على الإرهاب، إذ أصبح الإسلام يساوي عندهم الإرهاب. نبذة وجيزة عن الوضع الراهن. إن الشعب التركستاني يقف في الوقت الراهن محتضرا على حافة الاندثار والفناء، ويسير نحو الزوال عن خارطة العالم الإسلامي بسبب الذوبان في كيان المحتل الشيوعي. وقد صارت تركستان ضحية لمصالح الدول الكبرى في ظل العولمة والحرب العالمية على الإرهاب، فقد استغلت الصين مساندتها للحرب الأمريكية على الإرهاب في إضفاء شرعية على حملتها التعسفية ضد المسلمين في تركستان الشرقية وانتهاكها المتكرر لحقوقهم، وممارستها التطهير العرقي والاضطهاد الديني ضدهم، ومحاولتها تذويب كيان هذا الشعب المسلم وطمس هويته الإسلامية والقومية. وإن سلطات الاحتلال الصينية الغاصبة
تمارس في الوقت الراهن إجراءات جائرة تحقق لها أهدافها من تذويب كيان هذا الشعب في كيان المجتمع الصيني اللاديني. ومن تلك الإجراءات: أولا، الاستيطان الصيني، فقد أغرقت الصين تركستان الشرقية منذ احتلالها بملايين الصينيين من الملحدين والوثنيين المهجرين من أنحاء الصين إلى تركستان، في محاولة منها لتصيين تركستان الشرقية ديمغرافيا، حتى تحول المسلمون فيها من 95% إلى 40% من نسبة السكان، ولتهيئة الظروف اللازمة لابتلاع تركستان بصورة كاملة. وهذا التوطين الصيني يجري تنفيذه بمنح المهجرين الصينيين إلى أراضي تركستان إعفاءات ضريبية شاملة وقروضا غير ربوية، مع توفير المساكن والأراضي التي يتم مصادرتها من التركستانيين المسلمين الذين يتم طردهم إلى أطراف القرى والأراضي القاحلة. ويتدفق إلى تركستان سنويا آلاف الصينيين المهاجرين. ثانيا، الاضطهاد الديني، ومنذ احتلال الصين لتركستان دأبت على تغيير ملامح المنطقة وتقاليد أهلها وصبغها بصبغة صينية صرفة، ولكن الدين واللغة وقفتا أمامهما كالطود الشامخ، فعمدت الحكومة الشيوعية إلى تجريد المسلمين من دينهم، فقامت بإغلاق المدارس الإسلامية، واعتقلت العلماء وكل من يقوم بأي نشاط ديني أو دعوي أو يحاول نشر الوعي الديني بين المسلمين، وزجت بهم في السجون، وأعدمت بعضا منهم، وطاردت الطلاب حيثما حلوا في الخارج والداخل، وأحرقت الكتب والمصاحف، ونشرت كتبا مشوهة للإسلام، ومنعت من إنشاء مساجد جديدة، ووضعت المساجد تحت المراقبة، ومنعت من يقل عمره عن 18 سنة من دخول المسجد، وفرضت عقوبة على من خالف ودخل المسجد، والعقوبة دفع غرامة مالية تتراوح ما بين 400 دولار إلى 600 دولار، أو السجن لمدة تتراوح ما بين 3 سنوات إلى 5 سنوات. واستخدمت المساجد لتبليغ سياسة الصين الشيوعية بدلا من المواعظ الدينية، ومنعت التلاميذ في المدارس والجامعات من تأدية الصلاة ومن صيام رمضان، وأجبرت الطالبات على نزع الحجاب وكشف الشعر. وتطبق هذه التعليمات على الموظفين أيضا، كما يتم فصل الموظفين الذين يمارسون شعائر دينهم عن العمل. ثالثا، التمييز العنصري. في تركستان يتمتع الصينيون بامتيازات خاصة وحصانة حكومية تضعهم فوق القوانين المطبقة على شعب تركستان، كما يشترط للتوظيف في الدوائر الرسمية والمناصب المرموقة أن يكون المتقدم بطلب الوظيفة صينيا، وتبلغ نسبة الصينيين العاملين لدى الدوائر الحكومية والوحدات الإدارية والمؤسسات الصناعية والتجارية والورش والمصانع